اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، يا عظيم العفو يا حسن التجاوز، يا باسط اليدين بالرحمة يا واسع المغفرة، يا صاحب كل نجوى ويا منتهى كل شكوى، يا كريم الصفح يا عظيم المن، يا مبدئ النعم قبل استحقاقها، رب السماوات والأرض وما فيهن، ملك السماوات والأرض وما فيهن، خالق السماوات والأرض وما فيهن، يا غياث المستغيثين والمفرج عن المكروبين والمروح عن المغمومين، يا مجيب دعوة المضطرين، يا كاشف الكرب، يا إله العالمين. اللهم إذا حشر الناس فاجعلنا من أهل اليمين. اللهم أعطنا كتبنا بأيماننا، لا من وراء ظهورنا ولا عن شمائلنا. اللهم جوزنا على الصراط المستقيم، على الصراط إلى جناتك النعيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. إله دعاءنا أقبل، إله دعاءنا أقبل، إله أنت مسلمين ستمت في هذا المكان يا رب العالمين. دعاءنا إله أقبل، دنبقنا إله ناف، إله دنبقنا ناف، إله دنبقنا ناف، دنبق والدينتنا إله ناف، إله يوم ضنونا نوذ دنب ناف، إله كل نوذ دنب ناف، إله يوم مرادية بضبين لأنها يوم مرادية نوذ سي، إله قف البوين نقم إذا مراد بوليه مراد كي سودران لكتاي ألو قارسي. إله أنت بك تعافي، إله ولا لهن أنت بك تعافي، إله أنت بك تعافي، رضي يدوم أربع أنت بك إله عافي، أنت لقبك إله نعافي. إله ببركة هذا المجمع الكبير نبي أنه حنا قسو قاري عليه الصلاة والسلام، إنو يري قوم ملأ مالي سوق ميمادان قاركود نمد عيان قاركود آمين مرهان إلا أجابهم الله. إله يو أقوي دي سنين، إله دعا ذنك أقبل، إله يو أنت بك تعافي، إله أنت لبتي سنبتي إله كفيت، إن إله أنت كربيس كربة كفيت، إله ضد بدن ولا له روح عذر كان مسكح ذكر دعوة ولا باجر، إله يعافي، إله يعرور لا عرور لا أنت ذي هي شوطتك ولا له ناجر، إله عرور صالحين إله سي، إله ضد ولا له حبسك ظلمي وجرى كجرى، إله ظلمي على حب حبست كسر، إله حبسك كسر، إله عرور قالت وإلا تكين ودمدا قالت كقاتل باجر، إله والدين تدوسوا علي. إله وحانك برينا بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، إن العذر رضاً أذاذي لما داوين كرو إليه، إله وذا داوين كرو إله عافي، إله وحان يقين سنه ميت لنتينا نولينا يسو مدبكنا إن العافي نيسا كسهلا. إله يعافي برحمتك يا أرحم الراحمين، بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى.